بصوا، انا محتاجه بجد اجيب مجات. عاوزه اشتري مجات قوي، بس مش عارفه اشتريها منين. يعني كل اللي بيقابلني ما بيعجبنيش قوي. بس بجد انا نفسي اشتري مجات جدا. انا صاحيه النهارده الساعه 9:وتلت. عقبال بقى ما قمت من على السرير كانت الساعه 10. صراحه قمت كده لعبت بالموبايل شويه. عقبال بقى ما صحيت كانت الساعه 10، فقمت قلت لا بقى عشان ايه. يعني مش عاوزه الوقت يضيع مني، عشان عاوزة امسك اوضة النوم. عاوزة ايه انضفها تنظيفة كويسة، وعاوزة انزل لكم الفيديو. ان شاء الله ينزل الفيديو ده. كان اصلا يعني الفيديو اللي فات ده كان هينزل بجد الظهر. بس كان عندي مشكلة في الشبكة، لان انا عندي الواي فاي بتاعي اللي هو هوائي. فتقريبا كان في حاجة في الشبكة مخليه النت ضعيف. فان شاء الله هو نزل لكم، بس نزل لكم كانت الساعة تقريبا 11 بالليل او 10 بالليل، مش فاكرة. فانا دلوقتي هقعد وانا بشرب النسكافيه همنتج لكم فيديو عشان ينزل. فيا رب ينزل بقى ايه بسرعة، ما ينزلش ما يقعدش كتير يعني. عاوزة اقول لكم نعمل النسكافيه ونشوف هنقول ايه. بحب احط شوية لبن صغيرين كده على النسكافيه عشان يعني عارفين بيوازي طعم النسكافيه. بحس بيديله طعم اجمل واحلى. بعمل كده نسكافيه علشان ايه يفوقني. وكمان شوية افطر، لان لسه هبعت حاجات، يعني حاجات يجيبوها لي، لان عاوزة اجيب شوية حاجات بتاعة الفطار. ففي الست اللي هتجيبها لي لسه ما جاتش. عقبال بقى ما هقعد وافطر الكلام ده تكون جت ان شاء الله. مش عارفة، محتارة اقعد في البلكونة ولا اقعد جوه. يعني اقعد هنا ولا اروح اقعد على الكنبة هنا. مم، عارفين انا هقعد في البلكونة. بصوا بقى يا جماعة، انا الوقت ده بتاع الصبح بجد، الوقت ده بيخليني يعني انا من بقيت اصحى بدري بجد. آه انا حسيت ان الوقت ده بقى ملكي. ليه بقى؟ لان بنتي بتبقى نايمة، الجو هدوء حواليا. لو تاخدوا بالكم ان انا الجو حواليا هدوء خالص. بقعد في البلكونة، الجو حلو قوي. بشرب النسكافيه بهدوء حتى لو هفصل نص ساعة فقط. فده بيخليني كده يعني أوازي اليوم بتاعي. لأن بجد بنتي في الفترة دي بقت يعني مش تضايقني، تخليني أنهار، يعني تخليني أنهار بكل حاجة. فالوقت ده بيخليني بجد لا. بقيت أحب قوي قوي. أنا أصلا بحب صحيان الصبح، استنى هفتح ده. بحب صحيان الصبح جدا. فأنا كنت يعني بحاول إن أنا أرجع تاني إن أنا أصحى الصبح. فمبسوطة أوي إن أنا بقيت أصحى، يعني مش باصحى 8 7، لأ أنا كويس. يعني أنا بالنسبة ليّا يعني الساعة 8، الساعة 9:30، 10 لأ حلو يعني. هنقعد هنا. هاقعد بقى أشرب النسكافيه، وبجد مش عاوزة أبطّل الفقرة دي معاكم. بس إن شاء الله بقى إيه، هاقعد كده أستجم شوية، وبعدين يكون بنتي صحِت شوية عشان ممكن أنقلها على في الأوضة التانية. أو ممكن مثلًا ممكن تصحى، بس هانقلها في الأوضة التانية إن شاء الله، علشان هامسك أوضة النوم. عاوزة أنضفها تنضيفة حلوة. الحمد لله الدولاب نضيف، وأنا كنت مرتباه معاكم قبل كده، ونضيف متنظم ما فيهوش أي حاجة. الشباك هو اللي عاوزة أعمله، عاوزة أغيّر الملاية، عاوزة بقى ألمّع إن شاء الله مش هاتأخر فيها يعني، لإن ما فيهاش كركبة. تعالوا بقى نفطر فطار غير المعتاد. هو بصوا مش فطار، انا صاحيه من بدري
بس قولوا ايه مشروع فطار متأخر. سردين، انا يا جماعة بعشق السردين. انا كنت بعمله يعني بصوا، انا دايما اعمله اللي هو بالطماطم في واشوحها، بس الصراحة قلت لا المرة دي هاكلها كده. هي الاول امم تحفة. انا هروح اكل بقى. قلت ان محتاج حاجة جنبه. لقيت خيار مش لقيت، جبت خيار عشان ما لقيتوش. جبته، هجيب كمان واحدة. الأكلة بقى دي تبقى معاها ايه؟ بيبسي. وكده بقى ايه، نروح ناكل. ازيكم يا جماعة؟ وحشتوني جدا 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 جدا، والله بجد وحشتوني. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة كده هنبتدي يوم جديد مع فيديو جديد ان شاء الله. اولا شكرا جدا على تفاعلاتكم على الفيديوهات اللي فاتت كلها، مش فيديو واحد. المهم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. زي ما انا قلت لكم، انا عاوزه انضف الاوضه تنظيفه عميقه، وبجد انا مبسوطه قوي ان انا مسكتها نظفتها تنظيفه بجد عميقه جدا. انا مسكت الشبابيك والشباك، هو اصلا شباك واحد، انا مسكت الشباك بتاعها، انا غسلته، يعني غسلته رغم ان هو ما كانش مستاهل، ان هو ما كانش متطرب قوي يعني ان انا امسكه اغسله، بس الصراحه لا، مسكت غسلته ولما مسكت كده غسلته حسيت ان انا اتغسلت من جوه. وبرده الباب بتاع البلكونه مسكته برضو غسلته. المهم بقى، انا المرتبه بتاعتي فعلا محتاجه ان هي تتنضف، فانا وصلت الحل ان انا هجيب واحد يمسك ينظف المرتبه بتاعتي. يعني الناس اللي هي بتغسل السجاجيد والكلام ده عندهم اللي هو اللي برضو بينظفوا المراتب، فطبعا انا هجيبه، طبعا مش هوديله المرتبه، طبعا انا هجيبه هينظف لي المرتبه. لان المرتبه هي فعلا محتاجه تتغسل، لان هي مثلا مش بقعه وانت هتقعدي تنظفيها. هو يعني البقعة اللي فيه، البقعة اللي فيه مش بقعة صريحة، لا هي محتاجة فعلا تتغسل. فانا ان شاء الله هجيب الراجل يمسك ينظف لي المرتبة، لان بجد هي شكلها بقى مقزز جدا، وانا الموضوع ده مضايقني قوي. وان شاء الله قبل ما هجيب الراجل هشتري كفر للمرتبة عشان لما تتغسل على طول ان شاء الله وتنشف. يعني ان شاء الله وتنشف هروح يعني ملبسه له الكفر على طول. المهم طبعا الشتاء جه الدفايات بقيت يعني يعني افرش الدفايه على السرير. انا مش عارفه مالي، يعني انا مش عارفه اتكلم ليه، ما اعرفش. المهم الدفايه على السرير يا جماعه حلوه قوي قوي، بتفرق قوي وبتدفي جدا. يعني انت لو في الشتاء لا بتدفي قوي قوي. في ناس لو اللي ما بيحطهاش، لا يا جماعه جيبوها وحطوها بصوا هتعرفوا الفرق تماما. هتعرفوا ان في فرق كبير كبير بين الملاية لوحدها والدفاية. الملاية لوحدها ما بتدفيش، الدفاية دي بجد بتدفي جدا. طبعا الجو بدأ يسقع، وانا هقول لكم بقى ان انا شقتي طبعا بتبقى ساقعه، لان انا مني على السطح على طول، ما فيش حاجه فوقي. فطبعا انا شقتي بتبقى في الحر، في الصيف حر جدا، وفي الشتاء ساقعه قوي. حتى يعني انا مثلا ممكن لو الجو بره حلو، يعني مش ساقع، لا هتلاقوا شقتي ساقعه. ليه؟ ما تعرفوش. وبالذات بقى ان انا يعني انا شقتي كمان بحري، فتلاقي تخلوا كده الشقه عندي تلاقيها تلج، يعني حبتين تلاتة.
المهم أنا بُصّوا، أنا أمّا باجي أنضّف باحب أنضّف جزئية، جزئية. ليه؟ باحس إن أنا كده بانضّف أسرع، وباحس إن أنا يعني باخلّص بسرعة. يعني أنا مثلًا عندي السرير، أول حاجة عندي عملتها السرير، اللي هو أنا شِلت الملاية ونضّفتها كويس، رُحت على طول الملاية فرشتها، الملاية الجديدة بتاعتها فرشتها، مش جديدة اللي هي جديدة خالص، اللي هي الجديدة اللي أنا هافرشها، أنا طبعًا فارشة دي قبل كده. كان في هنا شوية غسيل كانوا في البلكونة، فكنت أصلًا حاطاهم هنا، ورُحت شِلتهم وطبّقتهم. وأنا باحب يعني إيه أمسك جزئية، جزئية. أنا خلّيت الشباك آخر حاجة قبل ما أمسح، لإني زي ما قُلت لكم إن أنا مسكته غسلته، يعني أنا مسكته اللي هو إيه، مسكته حرفيًا غسلته. والصراحة كده لمّا يعني أنا دلوقتي الشبابيك عندي بتاعة الشقة كلّها، كلّها نضيفة، يعني الشبابيك بتاعة الشقة كلّها، كلّها نضيفة. أنا بس عاوزة أمسك شبابيك الصالة تاني، هي نضيفة بس عاوزة أمسكها، عارفين اللي هو إن أنا أحافظ على نضافتها لفترة ممكنة، إن أنا إيه، ما اسيبهاش لفترة طويلة، لأ، أنا عاوزة أكون محافظة على نضافتها لفترة طويلة. ادعوا لي أعمل صرف في البلكونة، لإن بجد الصرف في البلكونة هيفرق معايا جدًا، لإن أنا الصراحة البلكونة باحب أمسكها أغسلها، يعني أنا باحب أمسك أغسل كده البلكونة وأمسكها أنضفها كويس. لإن أنا دايمًا باغسل حيطان البلكونة، لإن زي ما قُلت لكم أنا عندي العصافير بييجوا يعملوا لي بيبي على البلكونة، إزاي مش عارفة، على اللي هو الحيطة، يعني مش في البلكونة لأ، على الحيطة، فبيبقى منظرها مش حلو. فأنا إن شاء الله أعمل الصرف عشان إيه، أدلق مَيّة على براحتي. هنا كنت باتاخر الكومودينو هالمّعه برضه هانضّفه، أنا ملمّع الخشب للأسف عندي مش موجود، خلصان، فأنا عاوزة بجد أشتري أصلًا منظّفات، لإن عندي المنظّفات أصلًا خلاص في التشاطيب تمامًا. فأنا محتاجة وعاوزة مسحوق اللي هو الغسيل برضه، اللي هو الأوتوماتيك، عاوزة برضه أشتريه. فإن شاء الله إيه، هاشتريه إن شاء الله بإذن الله. المهم هنا بقى إيه، دخلت على الكومودينو، مسكتها نضّفتها طبعًا، وشِلت الحاجات البوكس ده باخلّيه اللي هو للحاجات الخاصة ببنتي، اللي هو مثلًا إيه، اللي هو الoil ده، اللي هو الدوا مثلًا، الكريم بتاعها بتاع الzinc olive، اللي هو الكريم بتاع شعرها بتاع التولة، الpampers، أي حاجة، التوك مثلًا، أي حاجة خاصة بيها باحب أحطها في مكان كده، حاجة يعني في box كده لوحده، علشان ما فيش حاجة تضيع، يعني مثلًا أعوز حاجة ما اقعدش أدوّر عليها وأدوّر في الإدراج وأدوّر مش عارفة إيه، لأ، كل حاجة تكون ملمومة لوحدها كده بتاعتها خاصة بيها. أنا بُصّوا يا جماعة باحب المنظمات جدًا، وباعشق إن أنا أكون كل حاجة كده ليها خصوصيتها، كل حاجة لوحدها، كل حاجة منظمة كده. بُصّوا باحب كده، وبجد بيوفّر معايا وقت كبير أوي في حاجات كتير. يعني أنا مثلًا لو أنا مش عاملة الموضوع ده، فطبعًا الpampers هتلاقوه في أوضة الأطفال مثلًا محطوط في الباكيتة بتاعته، الكريم بتاع تولة اللي هو بتاعها مثلًا محطوط في الدرج. الكلام ده كله هتلاقوه بقى إيه، بيضيّع وقت، فلأ، كل حاجة في مكانها، حتى القُف بتاع اللي هو الناموس والكلام ده، حاطاه برضه معاهم، عشان مثلًا إيه، ممكن نروح أماكن فيها ناموس، فده بيكون معايا في الصيف، يعني مش باتكلم في الشتا، في الصيف باروح إيه، يعني بتاعها برضه بادهنه ليها عشان إيه، بيحميها من الناموس. هنا برضه أنا عندي البوكسات الصغيرة دي، لمّيت فيها الحاجات اللي أنا باستخدمها استخدام يومي، والحاجات اللي أنا ما باستخدمهاش استخدام يومي عادي باحطه في الدرج. طبعًا أنا كنت منظماه معاكم قبل كده، اللي هو في اللي هو في الشوفونيرة التانية اللي هو جنب التسريحة، شايفين التسريحة متبهدلة تراب، أنا عندي التسريحة دي بتتبهدل تراب جدًا، لإن هي جنب البلكونة، فبتتملي تراب أوي وبسرعة جدًا. المهم البوكس الصغير ده حطيت كل حاجة فيه باستخدمها يومي، اللي هو body splash، كريم المرطب، كريم بتاع الرجلين اللي هو بتاع إيفا، اللي هو التنت بتاع الشفايف، اللي هو البتاع اللي هو الرجاجو، زيت الشعر جونس، اللي هو قصدي زيت الشعر اللي هو اسمه إيه، اللي هو جوز الهند. الحاجات اللي أنا باستخدمها لازم استخدام يومي، بدل ما أقعد أفتح الدرج ولا أي حاجة، لميته في بوكس كده صغير، بدل ما متنطور على التسريحة، لميته في بوكس صغير وحطيته كده إيه، على التسريحة. فطبعًا دي يعني
احسن بكتير لما تحطي الحاجه متنطوره على التسريحه، بيفرق معاكي حتى لما تيجي تنضفي التسريحه بعد كده. بتلاقي ان انت يعني بسرعه جدا يعني سهل قوي ان انت ايدك تكون في التسريحه. المهم في حاجه بقى عاوزه اقول لكم عليها، وجات لي كومنتات كتير بسبب الست اللي هي مثلا الحكايه اللي انا حكيتها، والست اللي هي اتطلقت من جوزها وكده، وتقول ما هنش عليه العشره وكده. ففي يعني كومنتات جات لي بتقول ايه، ما فيش كرامه بين الراجل ومراته. بصوا يا جماعه، انا عارفه جدا ومقدره جدا لما تكون الواحده معاها اطفال، معاها طفل، معاها اتنين، وبالذات ما يكون معاها اتنين وتلاته غير طفل واحده، بيبقى الموضوع معاها صعب جدا، ويبقى ممكن كتير قوي يعدوا. انا مقدره النقطه دي. بس انا بتكلم في نقطه البدايه ان انت تعملي حدود، وان انت لازم تفهميه انك تحافظ على كرامتي. والبني ادم اصلا، يعني اي راجل في الدنيا لازم يعرف ان كرامة مراته ماشي من كرامته، يعني كرامة مراته من كرامته. مفيش حاجة اسمها انا وانت، خلاص احنا بقينا راجل وست ماشي، انا وانت عايشين مع بعض، انا وانت كأننا شخص واحد. فانت هتحافظ على كرامتي، فهو بمثابة كرامتك. طبعا في ناس كتير بتيجي على كرامتها، ومش هقولك كتير، ده انا هقولك مثلا ممكن كلنا، مش هقولك اللي هو كام في المية، لا كلنا يمكن بيجوا على كرامتهم عشان خاطر ان الدنيا تمشي، وعلشان ما يعني مثلا البيت ما يتهدش ماشي. بس مثلا يعني على قد ما نقدر، او الى حد ما مثلا، ان الواحدة تكون برضو لما يجي على نقطة الكرامة نقول ستوب وتقفي. ومش هقولك ان انت تردي بقى وتتكلمي وتغضبي ومش عارفه ايه، لا، بس تنسحبي من الكلام معاه. يعني لو هو خلاص هيبدأ يهينك، هيبدأ يقل من كرامتك، هتقولي له اسفة، انا ادام فيها اهانة، انا بعد اذنك مش هسمح بده. وتروحي تاخدي بعضك وتدخلي اوضتك، تروحي يعني تبعدي عنه، تنسحبي بالكلام معاه. بس هنا بقى هيعرف ان خلاص ان كرامتك مش هتيجي في مثلا الرجاله اللي قليله الادب، سوري، اللي هي مش متربيه، هتلاقيه مثلا بيتمادى اكتر وبيهين. ودي يا جماعه رجاله غير سويه. الراجل اللي يقبل على مراته ان هي تتهان وهي في عصمته، وهي آه، اسفه مش عارفه، اللي هي في عصمته، فهو الصراحه ما ينفعش يتقال عليه راجل. لان للاسف الرجاله محتاجه تفهم ان انا خلاص اتجوزت مراتي دي كانها خلاص بقت انا وهي واحد ماشي. في رجاله على فكره بيتعاملوا مع مراتاتهم كانهم هي العدوه بتاعتهم في الحياه. بجد في رجاله كده بيتعاملوا كأن هي العدوه بتاعته في الحياه. وعدوه ليه؟ ما تعرفيش. برضو انا دايما بقول البيوت مداريه، البيوت احنا ما نعرفش ايه فيها جواها. بجد والله العظيم. يعني انا دايما، يعني انا في جوزي يعني كان يعرف واحد ماشي، كان في يعني صاحبه، يعني كان في مشاكل بينه وبين مراته. كان مثلا الراجل ده كان يقعد مثلا يحكي له حاجات ومش عارفه ايه. فعلا ممكن يكون الحاجات دي حصلت، بس الاسلوب يا جماعه بيفرق. انا دايما كنت بقول لجوزي بص هقول لك حاجه، الحيطان مداريه بلاوي كتير على الناس، ومداريه ما تعرفش ايه اللي حصل. قلت ساعات بقول له ممكن فعلا يكون ده حصل، وده مثلا كلامه كل اللي قاله ده حقيقي وده اللي حصل، بس الاسلوب هو اللي بيفرق. يعني اللي هو ايه، مثلا لو قال لها، في ممكن يكون بيتخانق معاها عشان قال لها اعملي لي كوبايه شاي وهي ما رضيتش ماشي. وفعلا اي حد، اي راجل هيتكلم او يقول لصاحبه ده، انا بقول لها هاتي اعملي لي كوبايه شاي وهي ما رضيتش. على فكره انا حكيت لكم الموضوع ده قبل كده. فاي راجل هيقول ايه الست اللي قلت الادب، ايه الست، وهتلاقي مثلا كل الرجاله مثلا يقولوا لا يا عم سيبك منها، ده مش عارفه ايه. وممكن فعلا اللي حصل، بس مش اللي حصل بالظبط. الاسلوب يا جماعه هنا بيفرق جامد، بجد الاسلوب هنا بيفرق قوي قوي. ممكن يكون بيقولها لها بطريقه كويسه او بطريقه مستفزه او بطريقه مهينه، يعني بجد بطريقه مهينه. فده هيعمل مشكله ما بينهم. الاسلوب هو الخيط اللي بين اي مشكله. المهم هنا كنت خلاص خلصت وفرشت الأوضة، وطبعا أنا كنت غاسلة على فكرة السجاد ده وكنت نشراه. وهنا خلاص جينا لآخر الفيديو.